شيلة الوجد من كلمات الشاعر ماجد الزيد الخالدي، أداء الشاعر والمنشد مسلم العواد الخالدي. ووجود كل ما جتني من الأيام غارة، وجد من جسمه رماح ومضرب سيوف شطيرة. ويا وجودي وجد شيخ وانحبس له في مغارة، صخرة صكت عليه وزادها رجله كسيرة. كل ما يطري عليه صغاره تزيد الحرارة، تضرب الصخرة يديه وكبده النار السعيرة. يا وجودي وجد فراس وجلي عن دياره، لا طلع مرقب تلفت على حد ربعه يجيره. الدموع اللي تهامل صبها كيس المرارة، أحيت رجوم التوجد والمعنى في مسيره. والله انه بين خلق الله وحيد في قفاره، كل ما تغفي عيونه جت له خيول مغيره. يا وجودي وجد قيس من ورا دار العمارة، يوم جاه العلم ليلة الفضا انفاس أخيرة. بين هم وبين غم وبين ضيق ذاب خارة، بين خوف وبين حزن ويش هو تالي مصيره. ويا وجودي وجد بن شداد من عبس وفزارة، ويا وجودي وجدنا لاهي متى تنفض سيره. ويا وجودي وجد سيف الله وهو نايم بداره، يوم جاه الموت عله والمغازي به كثيره. لا هنت عين الجبان بنوم ولا تهنى بساره، كيف تهنى والشجاع يموت مغبون بسريره. يا القوافي سيري معنى القريش في مساره، يم بن مجلاد وهاتي لي من القفان أميره. قلبي اللي له 3 سنين محموس بناره، وكل ما خف اللهب ينفخ عليه الوقت كيره. ذبحة منها هلك معذور أسعد بن زرارة، فوتت فتح الفتوح وطحنت الروم الكبيرة. ووجودي والتوجد ماسكن عندي خفارة، وين برحل والبلاوي رصها لي في جفيرة. وين ما حطيت رجلي جت على الغمن مثارة، وين ما ناخت ذلولي نوخت في شر ديرة. ليتنا لليوم بدو ما نزلنا في حضارة، مستظل الرمح ويا. مصيري له محل بالصدارة. يوم جاء وقت ينام الشيخ عن حاجات قصيرة، أكبر همومي قصيري له محل بالصدارة. يوم جاء وقت ينام الشيخ عن حاجات قصيرة، ووجودي يا ابن مجلاد على عصر الطهارة. يوم هباس وبيض الورق فالموطن يحيره، يا وجودي وجد بن هذال وجد به غزارة. جاه علم الموت موت وسبعة سيوف شطيرة.